احتاز برشلونة لصحوة في الشوط الثاني على مستوى الأفراد خصوصا وقلب الطاولة، وفاز بهدفين مقابل هدف واحد ضد نادي ألافيس. تسجيل ليفا لهدفين لا يقل أهمية عن الفوز ب3 نقاط في قادم أيام، وخاصة بعد قروب الفريق التأهل إلى الدور القادم من دوري أبطال أوروبا وصعوبة المباريات في الدوري الإسباني، وخاصة أن برشلونة في المركز الثالث والصراع على اللقب في هذا الموسم صعب بعد جيرونا مصدر الدوري وأيضا نادي ريال مدريد. المباراة بشكل عام لم تكن مثالية على نادي برشلونة، ولكن المهم هو الفوز وتحقيق 3 نقاط في هذه المباراة. أسرع هدفين في الليغا هذا الموسم هو لاعب نادي غرناطة في الثانية 17 ضد نادي برشلونة، وأيضا لاعب نادي ألافيس في الثانية 18 ضد نادي برشلونة، وجميع الأهداف سجلت على نادي برشلونة. 17 مباراة بدون هزيمة في هذا الموسم، وصدارة البوندسليغا، أقوى هجوم في الدوري الأوروبي وأقوى دفاع في الدوري الأوروبي. العبقري الإسباني تشافي ألونسو يسير على خطى الكبار في التدريب.